السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وش راكم غالياتي؟ على بالي راكم مع الاختبارات، رانا كامل مع العيا، تقول حنا رانا نجوزو البنات ماشي هما اللي راهم يقراو بزاف ولا غير بزاف la charge عليهم. ايا حبيت اليوم نفرح بناتي بهاد les gaufres، قلت نشارك معكم الوصفة، نتوما تاني ديروها لوليداتكم هكذايا للسهرة، ياكلوها مع العشية ولا للسهرة، تنشطهم شوية. درت لهم هكا، زينتها هكا بشوية شوكولا ودرت لها شوية زبيب هكذا باش تساعدهم في التركيز. شوفوا البنات، هاد الوصفة تاع les gaufres يجوا مقرمشين. البنات اللي يحب les gaufres تاوعو مقرمشين، هاد الوصفة راح تديروا بها حالة، تقدروا تخدموا بها حتى مشروع ولا غير ما شاء الله. البنات المقادير تاعها موجودين في كل بيت، سهلة اقتصادية وتخرج لكم كمية كبيرة. دوك نعطي لكم كامل الاسرار، même كي تخلوها تبات ما تطراش معاكم la pâte. ودوك نقول لكم كيفاش تستحفظوا ب la pâte كي تقعد لكم كي تخدموا كمية كبيرة. يلا نبداو بسم الله على بركة الله. شوفوا الحاجة الاولى نجيبوا récipient ولا باسينه، اي حاجة تخدموا بها. شوفوا المقادير تاع اليوم درتهم لكم بزوج حبات تاع البيض. انا البيض تاعي تاع اليوم متوسط، ماشي كبير وماشي صغير. هنا عندي 3 مغارف كبار تاع السكر. شوفوا السكر حبيبات البنات، عمرو 3 مغارف هكذا يكونوا bombés. قلت لكم هاد la pâte تخدموها غير بال fouet البنات، ما تحتاجوا batteur ما والو، تخلطوهم هكايا بال fouet. دوك نزيد شوية تاع الملح، كيما تعرفوا الملح ضروري البنات. نزيدو هكذا شوية تاع الملح. هاد الوصفة كامل ما تاخدش معاكم من الوقت، تمتم تكملوها. شوفوا هنايا عندي كاس غير ربع تاع الحليب، زدت له ربع تاع الماء، فهمتوني؟ كاس غير ربع تاع الحليب زدت له ربع تاع الماء هكذا باش يعطيكم هذيك القرمشه. ما ديروش غير الحليب وحده كيما تاع برا، يديروا نص الحليب ونص الماء برك. انا درت كاس غير ربع. دوكا هنايا راني ندير في la vanille، ديروا هكذا ولا liquide اللي عندكم البنات. انا la vanille نحب نكثر باش يقلع لي كامل هذيك ريحه البيض، ما تلقاوش كامل كي طيبوها ما تجيش فيها ريحه البيض. شوفوا هنايا كي خلطت السكر مع البيض مليح والحليب، دوكا نجو نضيفو الفرينة. شوفوا هنايا درت الكاس الاول تاع الفرينة، نتوما شوفوا تحتاجوا زوج كيسان، راكم معايا البنات. نديرو الكاس الاول نخلطو، والكاس الثاني ديروه على زوج دفعات ولا 3 باش تشوفوا القوام. هنايا عندنا 10 غرام خميره تاع الكاطو، انا استعملت نواره البنات، الخميره تاع نواره قلت لكم شابه بزاف، غير خدموا بها تكون تجيكم الوصفة مضمونه. شوفوا هاد الكمية تاع les gaufres تدير لكم حوالي 10 حبات هكذاك. هنايا زدت الكاس الثاني، قلت لكم زيدوه على دفعات، ما تفرغوش direct، بالك الفرينة تاعكم تشرب ولا راح تجيكم ناشفة. دوك نوري لكم القوام كيفاش يكون. شوفوا زدت الكمية الثانية تاعي. شوفوا هنايا خلطوا مليح الحبيبات البنات باش تتحل معكم مليح هذيك الفرينة. شوفوا هنايا ذوبت الزبدة تاعي حوالي 50 غرام، راكم معايا بالميزان 50 غرام، بالمغرف 3 مغارف. نتوما ذوبوها. انايا البرد عاودت جمدت لي البنات، البرد راهو بزاف هاد الايامات. نتوما قولوا لي وين راكو تشوفوا فيا، واش من الولاية راكو تشوفوا فيا البنات. لأول مرة تدخل قناتي نقول لك اختي ديري لي abonner وفعلي الجرس باش يلحقك كامل الجديد. شوفوا هنايا ماشي كيما الموسكوتشو كي ديروا huit، هذيك ال huit 8، تجيكم شغل هكذا تبان مليح. نتوما ديروها شوية خفيفة كيما قلت لكم، زوج كيسان فرينه. هنا شوفوا عندي l'appareil تاعي درتها تسخن من قبل، نديروا لها شوية زبدة هكذا غير حاجة خفيفة باش ما تلصقش معنا، باش نضمنوا الخليط تاعنا ما يلصقش. اللي ما عندهاش هاد l'appareil تقدروا يتباعوا مقلات البنات، شرو مقلات وطيبوا فوق الغاز تانيك نفس الوصفة البنات. قلت لكم هاد الكمية دير لكم حوالي. 10 حبات. البنات ما تكتروش باش ما تخرج لكمش العجينة في الاطراف تاع l'appareil، فهمتوا؟ كي تكتروا راح تخرج لكم منه والشكل ما يجيكمش شباب. شوفوا هنايا كي تكون طيب نتوما كيفاش تعرفوا بني طابت لكم البنات؟ كي تحلوا l'appareil تشوفوها ما حبش تنحل، عرفوا بني مازال ما طابتش، ما تفورسيوهاش، خلوها تكمل. كي تحلوا من بعد تزيدوا شوية، واحد 2 دقائق البنات برك طيب، ما تطولش. قلت لكم هاد l'appareil شابه في الطياب ما شاء الله، واحد 2 دقائق هكذا كي يكونوا طايب. شوفوا البنات قلت لكم كي تكثروا العجين شوفوا كيفاش يحبط لكم في الجوانب. شتو كيفاش سماتك نتوما ما تكتروش باش تجيكم حوالي 10، قلت لكم 10 حبات. دوكا نحل عليهم ونشوفوهم مع بعضياتنا. شوفوا كيفاش خرجوا حموره ما شاء الله. نتوما كي تحلوا تشوفوا الا لقيتوهم مازال ما طابوش غلقوا عليهم. قلت لكم يجوا يابسين مقرمشين، يهبلوا يا البنات. ولا غير هاد الوصفة يا البنات مضمونه مضمونه، جربوها وردوا لي الخبر في les commentaires. بناتي بزاف يحبوا هاد الاكلات، تعجبهم هادو les crêpes، هاد الصوالح يحبوهم دراري. بصح انا بناتي ما يحبوش الشوكولا البنات، toujours نديرهم لهم هكذا ياكلوهم هكذا بلا شوكولا. ما على باليش الدراري كامل يحبوا الشوكولا، انا بناتي ما عندهم حاجة في الشوكولا. سمعت كندير لهم هكذا فارغين، من داك تاني كندير لهم على الصباح يدوهم goûter، زعما يهنيني في ال goûter. شوفوا هنايا كي شفتها في الاطراف ما طابتش مليح، عاود قلبتها. كيما تشوفوا الجهة اللي من هيك. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش يجوا مقرمش. راكو سمعتوا القرمشه البنات، ان شاء الله يعجبوكم ولا غير يجوا ما شاء الله يا البنات، غير جربوهم وردوا لي بالخبر. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي مطبخ ام جنى ولوجين. ان شاء الله نزيد نفيدكم ان شاء الله بوصفه واحدة اخرى. الى الملتقى ان شاء الله.